جمهورك الكريم. تحياتي لحضرتك. ايه اخر تطورات قضيه اتحاد الكوره؟ والله انا عايز ابدا كلامي ان في فساد في الاتحادات الرياضيه على مستوى الاتحادات الاقليميه والوطنيه وحتى العالميه. الفساد الاخلاقي والفساد المالي منتشر جدا في الاتحادات الكوره. استاذ ايمن خلينا في القضيه بتاعتنا وبلاش نتطرق لمواضيع تانية. ايوه هو نفس الموضوع يا فندم، بس ثواني بس اقول لحضرتك اتفضل. ان احنا دايما بنقول ان هذا الفساد موجود في كل مكان، ولكن دور الاعلام ان هو يوصل المعلومه الصحيحه، وان اللي كشف الغش والتدليس بتاع هذا الشخص برضه زميل ليكي في الاعلام في قناه ثانيه كشف هذا الغش والتدليس على الهواء مباشره من دور الاعلام. واحنا من هنا عايزين نوصل رساله ان الجريمه لا تفيد بشكل عام، وان هذا الشخص المبتز الذي ابتز الرجل المسؤول في اتحاد الكوره، انا بعتقد بعد كشفه في الاعلام وكان ده على الهواء مباشره، أيوة. انا شايف ان هو لابد ان تتوجه وحده الرصد مكتب النائب العام ووزاره الداخليه باحاله هذا المتهم الى قضيه الابتزاز المطروحه المتهم فيها زوجته واخته. طيب هل يعني سمعنا كده اصبحت متكامله وفيها طرف ثالث اللي هو طيب. الزوج. استاذ ايمن احنا يبتز هذا الشخص. سمعنا ان تمت اقاله المسؤول المعني بالقضيه من اتحاد الكوره، هل ده حقيقي؟ فعلا ده امر حقيقي، تمت اقالته بالفعل. حصل بالفعل وتم اقالته فور اعلان هذه الفضيحه الجنسيه له، رغم ان في احتماليات براءه، هو لسه الفيديو لم يثبت من النيابه ان هو فيديو حقيقي، ومع ذلك تمت الاقاله. طبعا احنا يعني ما بندخلش في قرارات اتحاد الرياضه بصفه عامه او اتحاد الكوره بالذات في هذا الموضوع، لكن انا بقول كان استعجال وضغط وهروب من المسؤوليه وبعد ضغط السوشيال ميديا بفضيحه هذا المسؤول الكبير. بالفعل استعجلوا قراراتهم باقاله هذا المسؤول. طيب الولد اللي صاحب القضيه هل هيتم حالته للنيابه بتهمه التشهير والابتزاز، او تمت احالته للنيابه بتهمه التشهير والابتزاز؟ بالطبع ان شاء الله. انا بقول برضو للمسؤول باعتباره ضحيه في قضيه الابتزاز ان هو يضم الفيديوهات اللي كانت انتشرت على الاعلام في الفتره الاخيره لملف القضيه، ويطلب ضم هذا المتهم اذا كانت النيابه ما زالت تحقق في هذا الامر تضيفه الى المتهمين اللي هي زوجته واخته. ايوه يا فندم الراجل ده قاصد الابتزاز والراجل ده متهم، وعايز اقول لحضرتك ان ممكن الجريمه تصل فيها العقوبه الى 15 سنه، ولو اتحادات النيابه معلش ده حاجه مهمه جدا انتهت في هذه القضيه وتم احاله القضيه بمتهمين اخرين، يجوز للمحكمه بعد سماع هذه الفيديوهات المنتشره على السوشيال ميديا ان هي تدخل هذا المتهم كمتهم مع المتهمين الاخرين. شكرا استاذ ايمن محفوظ المحامي بالنقد. وخليني اخد اخر خبر ونطلع فاصل ونستقبل ضيفنا. في الفتره اللي فاتت انتشر بوستات عن ان مسرحيه سيدة الجميله لفؤاد المهندس